السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خوتي هذو جينا اليوم نوريو لكم الكاميوات تاع العسكر. هذا تاع راك تشوف دايرين فيه plus معناتها تاع الفرامله وتاع ما على باليش تاع كاش ما كيكونوا في حرب ولا je ne sais pas. هذا تاع اللي يرفد السلعة، وهذه كيما station هي مرسيدس، في هذه 250 GD عندها اسمها. شوف ضربوا طلع من الداخل خاوتي، الله يبارك شباب. اصبر تشوف بلا ما نطلع، علاش نطلع ونكسر راسي؟ هذا شباب حنون matériel شباب. شوفوا خاوتي هما عندهم matériel تاعهم ومرسيدس، ويزيدوا خاوتي قلت لكم كل مرة في 6 شهور ولا يجيبوهم يديروا لهم contrôle هنا يا خاوتي. هاي لي هذا ثاني كاميو في البناون، شوف كل شيء مرسيدس يا محاينه. قوة قوة خاوتي الله يبارك، قوة لله على كل حال. شوف rétroviseur وين هذو العشاق اللي يحبوا الكاميوات خاوتي. يا انا والله غير خاطيني وخاطي الكاميوات، بصح كاين بزاف الناس اللي يبغوا les camions يقول لك يرحم بابك درنا وشنو les camions في l'Allemagne خاوتي ماشي كيما الطوموبيلات عندهم بلاصة وين يتباعوا كاع، يمكن في les grandes villes، بصح مثلا في هكذا نقولوا في وسمو ما تلقاش كاميوات يتباعوا هنا. الكاميوات راهم على ريصانهم بصح كاع جايبينهم يتخدموا. même هذه كيما اللي صورتها لكم قبيل 3.2 منا تبومبيها ومنا 2.5. وشوفوا خاوتي شحال كاين من كاميو تاع العسكر، شوفوا شحال كاين من كاميو تاع العسكر. شوف كاع يجيبوهم خاوتي هنايا يجيو يسقموهم. شوف هذو زوج، هذا 3، زيد واحد راه منا مخبي هاوليك، هذا 4، هذه 5، 6، وهذاك 7، وكاين زوج من هي. يجيبوا هكذا بالعشرة بالاخر يخدموهم. المهم خاوتي ربي يحفظكم ويعطيكم الخير، صلوا على رسول الله دائما وابدا، ونتلاقاو في ساعة زينين الزينين. سلام.